ان احنا بناكل يا بوجي علشان نتقوى على العباده ونتقوى على الطاعه. يبقى لما باجي اكل يا بوجي بعمل ايه؟ انوي ازاي؟ اقول انا نويت اكل علشان اصلي؟ لا يا بوجي، ما ينفع، احنا ما بنقولش كده. امال النيه زي ما النبي صلى الله عليه وسلم علمنا، محلها القلب. محلها فين؟ محلها القلب. يعني النيه من جوه هنا من القلب، مش بنتلفظ بيها، لا احنا من جوانا بننوي ان انا باكل علشان اتقوى على العباده، اقدر اصوم واقدر اصلي. يبقى اول حاجه بتنوي في قلبك كده من جواك، انت بتبقى عارف انت هتاكل ليه، بس كده. ماشي يا بوبي؟ ماشي. طبعا هم برضه احبابنا اللي بيتابعونا فاهمين الكلام ده وبيتعلموا منك، وانت عايزك تركز معايا. تاني حاجه يا بوبي، ما ناكلش الا لما نجوع بالفعل. يعني ايه؟ لو احنا جعانين بالفعل ناكل. انت مش جعان يا بوجي، ما ينفعش تبقى شبعان وعايز تاكل تاني. لا. يبقى واذا اكلنا لا نشبع. كمان لو كنا ما نحاولش ان انت تملى بطنك ديت وتبقى مش عارف تتنفس كده، بالتالي مش هتعرف تصلي ولا هتعرف تعمل اي حاجه يا بوجي.